مشاهدينا متابعينا، بطاقة تقنية وتفاصيل مثيرة على الصيباري وعلى المنتخب المغربي بالمقابلة ديال مساء امس امام الغابون. البداية غتكون مع التشكيلة ككل، وهذا التقييم ديال التشكيل الاساسي اللي دخل به وليد الركراكي. اعلى تقييم كان عند الياس بن صغير 8.3، تبعه ابراهيم دياز اللي ماركا هدفين وكان عنده اداء كبير في المقابلة ب 8.1. البدلاء كان عندهم راي اخر وكان عندهم تنقيط خرافي جدا. ولاعب المقابلة لكم ان تتصوروا انه لعب فقط 10 ديال الدقائق وتمكن انه يحقق نتائج واحصائيات رائعة جدا. والحديث ديالنا طبعا هو على اسماعيل الصيباري اللي دار واحد الاداء خرافي جدا. اسماعيل الصيباري عوض الزلزولي في الدقيقة 80، يعني عدد الدقائق اللي لعبها الصيباري هي 10 ديال الدقائق. خلال هاد 10 دقائق ماركا هدف وعطى assist. شوفوا معايا مزيان، عدد اللمسات 6 ديال اللمسات، ال passes précises يعني دقة التمريرات 100%، جوج ديال التمريرات كاملين.